السلام عليكم اخواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحه؟ كلكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله كلكم تكونوا بخير. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، على التشجيعات الزوينة اللي كتخليوني في التعاليق. مرحبا بكم في قناة متنوعات ام فاروق. اليوم ان شاء الله بغيت نحضر زيت العود والثومه اللي دائما كنداوي به وليداتي في هذه الفترة ديال البرد، ونشاركوا معكم ان شاء الله. اول حاجة صلوا على الرسول صلى الله عليه وسلم. ثاني حاجة كنتمنى تتبعوا معايا الفيديو للاخير، تضغطوا على الجرس باش تدعموا القناة ديالي وديروا لي لايك وتخليوا لي التعاليق ديالكم. بسم الله، غدا نعطيكم المقادير. عندي زيت العود تقريبا يطرو، عندي 4 ولا 5 ديال الكويرات ديال الثومه اللي فتتهم بهذا الشكل هذا بالقشور ديالها. من الاحسن تكون الثومه بلديه اولا الثومه الحمراء كيف ما كتشوفوا. بالنسبة للكميه كديروا نتوما الكمية اللي بغيتو، نص يطرو اولا ايطرو ولا غير شوية اللي بغيتو. هذا الزيت هذا مفيد بزاف للوليدات ديالنا، وهو antibiotique طبيعي، يعني شي حاجة زوينة بزاف خصوصا لهاد الفترة ديال البرد. كنعرفوا ان الوليدات ديالنا كيتخنقوا، كيجي يوليو كيكحبوا، كيجيهم البرد. يعني انا دائما كنداوي وليداتي بهذا ال sirop هذا، لان ما كنشريش ليهم ال sirop اخر، هذا هو ال sirop ديالهم. كيف ما كتشوفوا الثومه يعني بالقشور ديالها. بالنسبة للكميه كما قلت لكم كديروا الكمية اللي بغيتو. بالنسبة لي انا غادا ندير في هاد القريعه هادي، غنشوف شحال يهز ليا. القرعة ديالي غسلتها مزيان، عقمتها ونشفتها مزيان، ضروري ما تكونش فيها حتى شي قطرة ديال الماء كيف ما كتشوفوا. غادا نقسم هاد الصبيعات ديال الثومه ديالي، نشرطهم بحال هكا بالموس او نقسمهم. المهم انها تجرحوها شوية بالموس وصافي، ماشي ضروري تقسموها. ونوضعها في القريعه ديالي بهذا الشكل هذا. سمحوا لي اخواتاتي، انا تحذف لي الجزء اللي فرغت الزيت العود على هاد الثومه هادي، ولكن معليش انا غنقول لكم كيفاش درتها. كملت الثومه ديالي كلها فرغتها في هاد القريعه هادي، عمرت عليها بالزيت العود كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. سديت القريعه ديالي، غنوريكم شحال بقى ليا ديال الزيت العود. تقريبا ايطرو لاروب اللي درت، لان هاد الكاس كيهز ايطرو، انا درت تقريبا ايطرو لاروب. كديروا الكمية اللي بغيتو كيف ما كتشوفوا. سديت القريعه ديالي، غادا نخزن هاد القريعه هادي في الظلمة لمدة ديال 10 ايام اولا 15 يوم، عاد نجبدها ونبدا نعطي منها لوليداتي. ودائما نحتفظ عليها في الظلمة، يعني في كل مرة غادا نجبد منها، نجبد بمعلقه نقية وناشفه ما يكونش فيها الماء، باش تبقى لي الزويته ديالي ما تخسرش. وفاش تشربوا الوليدات ديالكم بالمعلقه ما تعاودوش ترجعوها في القرعة نهائيا، تاخذوا معلقه اخرى باش تحافظوا عليها وباش تبقى نقية هاد القريعه وما تخسرش لكم الزويته ديالكم. بالنسبة للمدة اللي يقدر يبقى فيها هاد الزيت، يقدر يبقى حتى العام او لا اكثر، يعني واخا يبقى حتى اكثر من عام الا كنتم محافظين عليه في الظلمة وفي المكان اللي المناسب ما غاديش يخسر لكم. وكل ما قدام كل ما احسن، وكل ما كيولي علاج يعني اكثر الفوائد ديالو. وماشي مشكل، هو كيكون شوية حار والريحه ديالو مجهده، ولكن ماشي مشكل، راه زوين بزاف. والفوائد ديالو يعني كتخليه ان واخا يكون حار واخا تبزوه وتشربوه سواء الكبار اولا الصغار. بالنسبة للي ولفتو الوليدات وهما صغار راه كيولفوا عليه، ما كيبقاش يجيهم خايب نهائيا. كنتمنى هذا الفيديو اللي قدمت لكم اليوم يفيدكم ويعجبكم ان شاء الله. جربوه، ردوا عليا في التعاليق، وشكرا لكم بزاف على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.